السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن الآن أنا في مقهى قديمة جدا، ها ما تشوفوا الطابلة هذه. واش من الحطب هذا الشيء يكون تاع الزان ولا الدردار؟ تاع الزان ولا الدردار. جماعة هام يلعبوا هنايا تاع الزان. ها كراسي منين يريحوا جماعة. هاكم تشوفوا في مناظر طبيعية جدا. هذه انا ما تدخلش فيها. والو مسمار ما يدخلش بالك، مسمار يدخل نتاع الحطب، نتاع الاخر تاع السيمه بروش. اذا هاي مقهى نتاعنا في الرمان، جماعة ما راه يستغلوا في الشرايط الوثائقية National Geographic. ما شاء الله. نكهة الصين. الأقوى يعيش. نصوروا الجزوة. خلي حتى انا نعطيك لها. علاش نصوروا الجزوة هي الطيب. صور الجزوة هي الطيب. هادو نحطوهم في القناة نتاع اليوتيوب هادي. نهار الجزوة انا وخويا عيسى ربي يحفظو، بارك الله فيك خويا. هذه هي الحياة الطيبة.